يتغير إنسان تحبيه فجأة، فهذا مو يعني إنه العيب بيج أو الخطأ بيج، حتى لو فعلا أنت غلطتي بحقه. فمن يسمع عنك شيء معين أو ممكن تصرف معين صار وما عجبه، فالمفروض هنا أكو حب، مو صح؟ اثنينكم مهمين عند بعض، فالمفروض هو هنا يسأل أو يخابر أو يقابلك، فالمفروض هو يحكي وياك حتى تحلون المشكلة اللي صارت أيا كانت المشكلة. لكن الشخص اليوم اللي يتهرب بدون أي حوار بدون أي تفسير، هذا الشخص مو لازم أنت اليوم تحزين عليه. هذا الشخص مجرد هو أنه كان يحاول يهرب، كان يحاول يطلع، كان يحاول يريد يخلص من هاي العلاقة، ومن أول فرصة صارت إله خلص ودع. فإذا كنتي أنت اليوم غلطانة، رجاء لا تلومين نفسك. كل إحنا اليوم نغلط، ومن حقنا إحنا اليوم نجي ونغلط، من حقنا اليوم نغلط حتى نتعلم من أغلاطنا. فلا تلومين نفسك، مجرد لا تلومين نفسك بسبب إنسان جبان، خصوصا بهاي اللحظات. لازم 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 تحبين نفسك. مو من المعقول اليوم شخص يطعنش طعنة تجين أنت كذلك تستمرين تطعنين نفسك وتطعنين نفسك وتطعنين نفسك بهاي القساوة كلها. فممكن شخص يتغير ويبتعد، هذا الشيء مرات يكون لصالحك أنت، على مودك أنت، حتى تعيشين حياة جديدة أحسن وأحلى.